الجيتار دايما خواجاتي يعني بيعمل حاجات كده لطيفة، بس احنا النهارده إشاعة إشاعة. طب ما تعملوا لنا كده مناغشات بريئة ما بين الجيتار والطبلة. مين اللي هيكلم مين الأول؟ انا اكلمه وهو يعني وانا ارد عليه لو ماشي. قدرت يعني. لو سمح لي ارد عليه. ماشي ماشي. بليز. حد بيقول لي يعني ما بيرد عليه. ايوه انا موافقه، بس انا كنت فاكره انت بتعمل صوت قريب من الإيقاع جدا. بيحاول. انا بديله حاجات، لسه بديله اصوات كتير وهو هيحاول يجيبها بقى، مفيش دعوه. ما النخشه. رهيب. ايه يا جماعه ده؟ اولا اللي مش شايف اكيد هيفتكر هما طبلتين يعني. أيوة. ما هم وبعدين تقريباً. هم جرجروك لحد ما حولت الجيتار لطب. انا قلت لك اشاعه. لا دي مهاره، يعني مهاره كبيره ان انت تطلع. هو في لو ايقاع يعني هنسمع برضو شكل تاني من لو في يعني لو يساعدونا الفرقه. يساعدوكوا ازاي؟ يعني بالإيقاعات. يمسكوا الاساس واحنا نحاول بقى نعمل مع بعض كده شو ايقاع صد، يعني سؤال وجواب. يعني مثلا
الدوتو ده ده الجديد الدوتو ده ما حصلش في التاريخ خالص يعني خالص. الحمد لله. ما حصلش. يعني عارفه حضرتك لعبناه في الاوبرا انت اتعلمت عزف جيتار فين؟ لا ده مش جيتار. يعني شوفي حضرتك، هو ده تكنيك موجود على الجيتار بس مش مستخدم، احنا بنسميه ميوت جيتار اللي هو مقفول. في وسط اللحن ممكن يعمل مقفول. سكته ده صحيح. لما انا بقى لي فتره بحب اعمل كونسرت في الاوبرا وفي بره وجوه، فطبعا سعيد لما قال لي يعني تيجي ضيف عندي، طبعا حاجه تشرفني جدا. فقلت له بس انا عايز يعني في فكره في دماغي. قال لي ايه؟ قلت له نطبل على الجيتار. قال لي نطبل يعني ايه؟ قلت له يعني هنشوف نجربها كده. فجربناها. قال لي ايه ده؟ يعني لا ده لازم ده يتعمل. اختراع اصلا. اختراع بالظبط. معلش حضرتك اتعلمت موسيقى عادي في معهد الموسيقى انا العاديه درست في يعني؟ كونسرفتوار لندن. ايه؟ درست في كونسرفتوار لندن في ABRSM. بس طبعا الدراسه غير الكلام اللي احنا بنعمله ده يعني. الدراسه ده اكاديميه انترتينمنت، يعني خلي الناس تضحك وتتبسط ومتعه. بنقدم مزيكا لا طبعا ومهاره يعني هي كمان يعني. بس انا اهم حاجه قبل ما يرجع الجيتار الأصلي. لطبيعته. لا هو شفته هو بيعزف على الجيتار، هو بيتقمص شخصيه عازف طبله. يعني هو مش بس الصوت ده، هو بيقلد سيد الارتيست في لا وريني كده، وانا بديله حاجات وريني صعبة. شخصيتك انت. انت مقدره انه الراجل ده يعني قمه الهرم بتاع الايقاع. فبيديني جمله. الجمله دي مش يعني صعب في منتهى الصعوبه عشان تتنفذ وكده على الهوا. يعني مفيش بروفات ولا حاجه. ربنا يستر عليا يعني يعني. ده كله كان امبروفيزيشن، طبعا ده كله كان improvising. ارتجال. على طول ده ارتجال في اي الحاجات دي ما حفله بتبقى بتتحفظش. ارتجال لا يعني انتوا مش متدربين خالص. لا لا الحاجات لا دي ما بتتحفظش.